أقول لك هاي شكو بيدك سخام السخامك؟ شبيك دادا شو مسويه بروحك؟ طالعه كأنك ميس قمر. الصدق صدق اللي تحكي كله صدق. قرآن عزة انه بتشخبط علي، عزة تشخبط علي. عمي ما دا اشوف اني هذا قرآن، لا دا اشوف كل الزين، بس اريدك تقولي لي مو كأني سمعت قرعان لو قرعان بالله، بس انتبهوا وياي ايش قالت قرعان. هذا قرآن لا دا حبالي بس بيبيتي تقول قرعان. زين انت ما قايله قرآن كان هفيتش بالجوارب. خافتي اللي ما تشوفين. قصدك ملاحظات مو شخابيط، ملاحظات. فالمطلوب درت اشوف اخاف عميتي احوليتي وما تشوف انه هذا قرآن وما يلزم. انكسرت ايدك ان شاء الله، انكسرت. بيني وبينك شو المفروض معكوسة، مو اللي انت تلزمين القرآن هو اللي، وعلى قولتش قرعان، هو اللي يلزمك ولازم يتطهر قبل لا يلزمك. والله محلوة آيات. يا ريت لو تنطينا آية واحدة من آياتك نتونس بيها. عود منو يدوخ نفسه واقف على حيله بالحديقة دا ياخذ ملاحظات على شنو؟ على كتاب فيزياء لو كيمياء؟ على كتاب قرآن عمره 1400 سنة. ايش مكتوب بيه؟ امرأة ان وهبت نفسها للنبي ولما قضى زيدا منها وطرا وللذكر مثل حظ الأنثيين والرجال قوامون على النساء وإن خفتم منهن نشوزهن فاهجروهن بالمضاجع واضربوهن. يعني كلها ضدك، كلها حكي مجمع ضدك انت. لا واقفة على حيلها وين بالحديقة ودا تاخذ نوتس. والله لولا ما عستك كان هسه مخرجنا هفش بشكل واجب من هذا بس يلا ما يخالف. اوكي مخرجنا. انا ما دافتهم انتي ليش هالقد معصبة؟ شنو الشيء الغلط اللي اني مسويته؟ هلا وهلا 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 وعلامات الساعة قربت. يا رب رحمتك يا ربي. يا ساعة هذه قيام الساعة مال رولكس لو كاسيو. لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. بعدين تعالي ليه جاي علوية؟ هو وين اكو مسلم يصلي هالشكل؟ طالعة كأنك بوذا. انت متأكدة مسلمة؟ لا خاف تتبعين ديانة بوذا ومسوية نفسك مسلم. اكو واحد فيكم يجي يصلي بالاسلام؟ اذا مسيحي بالله ما يخالف، البوذي هالشكل يسوي، وحتى الهندوس ابنا بنجا. خطيب ما تعرفين شنو مسوية؟ جايتني من الطلعة بدون لا تغسيل ولا حجاب ولا وضوء ولا أي شيء، وحاطت لي القرآن بجيبك تقولين عبالك الموبايل. خاف عبالك الموبايل، خاف عبالك الموبايل هذا، والنوبة تلزمي وتفتحي وتشخبطين بيه. بعد شو تسوي؟ الزنادقة ما سووا سوايتك يا آيات يا جبوري. انتي منين تجيبين هذه الخرافات؟ منين تلملميها؟ اليوم شكو كلام بالتعليقات راح اقول لك اياه، شكو حكي الناس تكتبه بهاي فيديوهاتك اللي اقول لك اياه. اصدقائي ولا يهمكم اكتبوا بالتعليقات، وكل فيديو اني اخذ كم تعليق والزق بوجهه، ولا يهمكم لا توصون حريص انا موجوده. خاف مقارية لا يمسه الا المطهرون. لو ما سامعتها، لو ما تعرفين بيها، أكيد قاريتها. هاي من أجمل الأخبار القرآنية، أكيد طبعا قاريتها. تعالى لا يمسه إلا المطهرون، فبعضهم حمله على أن المراد أن الضمير يرجع إلى القرآن لقوله تعالى وإن أول الآية فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون. فبعض المفسرين يقول أن الضمير يرجع إلى القرآن وإنه لتنزيل، وعلى هذا يكون المراد بقول لا يمسه إلا المطهرون المراد به المؤمنون، أي لا يمس القرآن إلا مؤمن. ولذلك كان في كتاب النبي صلى الله عليه وسلم لعمرو بن حزم قال ولا يمس القرآن إلا طاهر، يعني مؤمن. هذه مسألة أخرى قلدها فوتوكوبي رسولكم من اليهود، لأنه من عادات اليهود هم اللي أول من بلش بهذه الفكرة أنه هذا الكلام مقدس، كلام الله، لا حد يقترب منه إلا إذا كان مطهر. هي فكرة النجاسة والطهارة ترى هم الأصل بها، صاروا 2000 سنة قبل
من كان البعير يركض نجده. فحتى بهاي النقطة محمد حب انه يقلد اليهود انه لا يمسس، فتلاحظ ان اليهودي لا يمس التوراة باصبعه، وانما يستعملون مثل القلم الحديد او الفضة. وكما تعلمون اليهود بنو قريظة وقينقاع والنظير عايشين معه بنفس المدينة بيثرب، فتعلم منهم الشيء الكثير. جاي هسه يريد يطبقها براسنا الافندي. وارجع واعيد، هو اصلا ما هذا الكتاب الذي انتم يعني لازم تكون متطهر حتى تلمسه. اللي يسمعكم يريد يضيف قدسية فوق ما انه هي بدون شيء حكي بشر وكلام بشر، لكن حيلة من هذه الحيل سيكولوجية لعبته على الناس لحد اليوم مصدقين بيها. لا هي من جبريل ولا من الله ولا من قدس القدس، بس هاي بس افكار براسكم لا اكثر ولا اقل. سوي روحك كل شيء ما تعرفين خطية. مبدئيا يمسه غير عن يلمسه، اكو فرق هل كبرى بين الاثنين. شنو يعني؟ قعدي اسطري راسي، يلا ابدي اسطري راسي مثل كل مرة اسطري راسي. المس عادة يكون فشي بالداخل، يصيب الداخل، يصيب اعماق الانسان. لهذا رب العالمين قال لنا الناس اللي تاكل الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. وبالعامية احنا شو نقول؟ دخل بيه شيطان، ركبه شيطان، ما نقول لزمه شيطان، نقول مسه شيطان، مو لمسه مسه. أما اللمس فهو الاحتكاك العضوي، يعني إيد وجسد، إيد وكرسي، إيد وإيد. الموضوع يكون اكو إيد، الموضوع تحسه ما يكون داخلي وبالأعماق، لا مبين يعني حركة معينة. لهذا رب العالمين قال للنبي إنه هاي الدوخة كلها واللف والدوران بس على مود. وهسه قمتوا تفسرون كلمة مس مو معناتها يلمس، لكن شلون احنا نقول شيطاني طبي صار عنده؟ لو ليش ما تقولين مس كهربائي مو أحسن حتى تصير علمية وسودو ساينس؟ الناس من تسمع مس كهربائي يابا إعجاز علمي. إيش بيكم تدوخون كل هالدوخات علوية؟ بابا انت اذا شوية عندك حيض ولا حتى توصلين يم القرآن لحد ما يخلص الحيض والعادة والدورة الشهرية مالتك. تعرفين ليش؟ لانك ناقصة عقل ودين. ثبرتون ثبر على كتاب مكتوب به تبت يدا ابي لهب وامرأته حمالة الحطب. هي هاي اللي انتو ثابرين. بس اللي يسمعكم واحد انجليزي يقول هذول ايش بيهم دا يتعاركون، والله يمسس الكتاب الا المطهرون ولازم تغسل ولا هذيك تتوضى. يقول ليش هذا الكتاب بيه فتشي كوانتم فيزيكس؟ لو هذا الكتاب يعني اخاف احنا ما ملحقين عليه خلينا نقراه معود. اقول له لا عيني لا تدوخ نفسك، هاي كلها اسمها مضرطون، هاي كلها اسمها كلاوات. والمرأة المسلمة اخر من يعني تسوي لنا هالاشكالية بهذا الموضوع، لانه انت الرجل اولا، الكلب ثانيا، والمرأة اخيرا. هاي ترتيبك انت بالاسلام، قيمتك يعني. فلا تضوجونا رجاء، يعني احترموا عقولنا على قولتهم. انت خوش بنية علوية واريحية واوبن مايندد، عوفيك انت، عوفيك من هاي السوالف مال قرآن واسلاميات. شوفي مواضيع ثانية تهم الشباب اللي بعمرك. الحياة تدري بيش عايشة بامريكا، الحياة ونوعية الحياة بامريكا خصوصا للفتاة، هاي هيك مواضيع انصحك بيها. اما هاي التمضرط مال القرآن وطالعت لي كأنك ميس قمر لابست لي عوفيك معودة قاعدة راحة. انت مبرش مقاعد تعرفنا، يلا هات من هنا. إذا عجبتكم الحلقة لايك فيفورت سبسكرايب، تابعونا. تحية الحرية، كونوا أحرار مدوختونا.